شركة المهندس منسي للصناعات الهندسية والتعبئة والتغليف الحديث ام2باك. معكم إبراهيم عبد الرحمن، فني صيانة من فرع باب الشعرية. تعتبر شركة المهندس منسي أحد مؤسسي صناعة التعبئة والتغليف في العالم العربي وفي جمهورية مصر العربية. تقدم لنا النهاردة ماكينة التراسونيك موديل 221 ام2باك. الماكينة بتلحم لي التيوبات، جميع أنواع التيوبات زي كده، بتطلع لي اللحام دوت لحام 8 سم، وأقدر أتحكم في الفك أخليه أكبر من كده. مقدمة لكم من شركة المهندس منسي للصناعات الهندسية والتعبئة والتغليف الحديث ام2باك. ماكينة بتشتغل على كهرباء البيت العادية 220 درجة. أقدر أعبي عليها معجون سنان أو جل أو كريم تجميل. ماكينة سهلة التشغيل وسهلة الصيانة، معها ضمان 10 سنين قطع الغيار وصيانتها. زي ما عودنا المهندس منسي دايما بسهولة تشغيل ماكيناته والمرونة في التعامل معاها، مقدم لنا الماكينة النهاردة. هبتدي ده شرح بسيط على الماكينة. ده زرار الباور بتاع تشغيل الماكينة، ومن هنا الزرار دوت مشوار السكينة، الزرار اللي جنبه مشوار البسم اللي قدام، ومن هنا بظبط درجة الحرارة على حسب الكهرباء اللي عندي، كهرباء قوية أو عالية أو متوسطة، بخليها على الزيرو دايما. من هنا ده زرار التشغيل الماكينة وإيقافها من هنا. أول عداد دوت عندي للوقت اللي بيقعد الفكوك فيه اللحام مع بعض، درجة اللحام بتاعت التيوب اللي هو هنا بتحكم فيه من هنا. تاني عداد بيتحكم لي في وقت السكينة. تالت عداد اللي هو الإيدج ديلي. مقدمة لكم من شركة المهندس منسي للصناعات الهندسية والتعبئة والتغليف الحديث ام2باك. ابتدي اعمل تجربة عملية، بحط التيوب هنا وببتدي اشغل. الماكينة بتقطع وبتلحم. مقدمة لكم من شركة المهندس منسي للصناعات الهندسية والتعبئة والتغليف الحديث ام2باك. هعمل تيوب تاني. كل اللي بعمله بحط التيوب هنا على الحامل وبضغط الاون، تشتغل معايا، تقطع وتلحم. ماكينة سهلة التشغيل، سهلة الصيانة، من منتجات شركة المهندس منسي الرائدة في صناعة التعبئة والتغليف. كان معكم إبراهيم عبد الرحمن من فرع باب الشعرية.